وصل سعر الغاز الآن ل $25 6 مواصلات. طبعا معروف ارتفاع الأسعار في مقديشو في المواد الغذائية من بعد الحرب. في أشياء مبرر ارتفاع أسعارها زي الغاز، البنزين، لكن ما أتوقع إنه اللحم كمان يرتفع السعر. اللحم ما الجمل محلي، ما هو مستورد وما يشتغل بالبنزين. الله أكبر عليك، إيه الحلاوة دي؟ شيء ثاني، رحت اشتري اغراض للبيت، مقاضي، بساكيت، اشياء للعيال، قالوا لي انه ارتفعت الاسعار. طيب ايش دخل مضيق هرمز؟ يعني بعض التجار استغلوا موضوع الحرب هذا في زياده الاسعار بشكل غير طبيعي. صار كل النغمه، كل شيء ارتفع سعره عشان الحرب، ارتفع سعره عشان الحرب. اي حرب، اي شيء يصير برا في العالم، مقديشو هنا اي اصغر تاجر لازم يستغل هذا. ما نجمع نقول كل التجار، لكن اغلب التجار الا ما رحم ربي. مرحبا اصدقائي، اتمنى تكونوا بالف خير. معكم منى من قناه منى كورنر. طبعا هذا الفيديو اتوقع كمان في فيديو سابق في القناه تكلمت فيه عن ارتفاع بعض الاسعار بعد حرب اوكرانيا واثرها على الحياه في مقديشو. الفيديو هذا حيكون برضو عن بعد الحرب الاخيره ارتفاع الاسعار وتاثيرها على مقديشو. طبعا اهم الاشياء اللي ارتفعت اسعارها، في اشياء كثيره ارتفعت اسعارها، لكن بتكلم عن ارتفاع الاسعار في مقديشو او عموما في المنطقه كلها بعد الحرب. اثر كثير على كل العالم، ولكن في مقديشو في اهم الاغراض اللي ارتفعت اسعارها جدا، اغراض او اشياء جدا مهمه الواحد ما يقدر يستغنى عنها. في القائمه معنا اول شيء الغاز، ودائما الغاز اسعاره متذبذبه كثير هنا في مقديشو. بغض النظر كمان انه اصلا سعر الغاز هنا عندنا غالي. طبعا انا اول ما جيت مقديشو 2018 كان الغاز سعره 21 22 دولار في دبه الغاز او جره الغاز 13 لتر. فطبعا هذا السعر جدا يعتبر خرافي. انا جاي من السعوديه كنا نعبي الغاز تقريبا اذا جينا نصرفها بالدولار 4 دولار 5 دولار، لكن هنا في مقديشو السعر جدا غالي. لذلك في كثير من الناس يستخدموا الفحم في الطبخ، لكن في الفتره الاخيره بعد انتقال كثير من الناس المغتربين لمقديشو للصومال عموما، فصار في اقبال كثير على الغاز، فانخفضت اسعاره تقريبا وصلت ل 13 دولار. تقريبا من بدايه السنه هذه كان سعر الغاز يتراوح ما بين 13 ل 14 دولار، وهذا كان جدا سعر يعني احنا مبسوطين فيه. طبعا ما هو سعر رخيص، لكن احنا كنا مبسوطين فيه. لكن بعد لما جاء قرب رمضان ارتفعت اسعار الغاز، وهو هذا الشيء جدا متعارف. اول ما يجي رمضان او اول ما يقرب رمضان ترتفع اسعار المواد الغذائيه واهمها سعر الغاز. طبعا انا كنت عامله حسابي فعملت عبيت جرتين غاز قبل، لكن كنا متوقعين بعد رمضان حيرجع ينزل سعر الغاز، لكن للاسف حصلت الحرب هذه والله يعني ما احنا عارفين ايش نسوي. يعني ارتفع سعر الغاز، كنا متأملين انه بعد رمضان يرجع سعر الغاز، لكن رجع ارتفع بزياده. طبعا وصل سعر الغاز الان ل 25 دولار 26 تقريبا. زي ما قلت انا كنت معبيه من قبل رمضان يمكن، او في رمضان عبيت اكثر من وحده جره غاز، ف يعني الناس اكيد يعني الكل متضايق من هذا الشيء. زي ما قلت الاغلب رجع يطبخوا على الفحم، لكن سعر الغاز نتمنى انه ينزل بعد شويه، لكن ما احنا عارفين متى راح ينزل. لكن هذا الشيء ما هو جديد، لانه مر علي قبل في فتره وصل سعر الغاز ل 25 دولار من غير حرب او شيء، لكن كانت فتره معينه ورجع نزل. لكن الان سعر الغاز لسه يعتبر مرتفع، فاتمنى ان شاء الله يعني تخلص الحرب هذه ويرجع سعر الغاز للسعر الطبيعي، لانه الناس متضررين جدا من سعر الغاز هذا المرتفع. الشيء الثاني اللي سعره ارتفع بعد الحرب اللي هو سعر المواصلات. طبعا معروف في العالم كله ارتفع سعر البنزين، لكن في الصومال طبعا يعني ارتفع بشكل كبير، وهذا الشيء اثر على اصحاب يعني المشاريع او اصحاب التوك توك بشكل عام، لانه يعني هذا رزقه فبيشتغل على التوك توك هذا. فالتوك توك لما يبغى يشتغل عليه فيحاول يعبي سعر البنزين، سعر البنزين ارتفع لاسعار خرافيه، ولما يرتفع سعر البنزين اكيد سعر المواصلات او سعر التوصيله حيرتفع. فعلا هذا الشيء لاحظته من بعد ما بدات الحرب الى الان، سعر المواصلات ارتفع. مو بس التوك توك، حتى الباصات العامه اللي كانت تعتبر من الاسعار الرخيصه، الواحد كان ممكن يروح يعني اماكن بعيده بنص دولار ب1 دولار، لكن الان السعر ارتفع وصار في فرق شاسع في الاسعار. طبعا اصحاب التوك توك عملوا مظاهرات وتواصلوا او يعني قدموا مناشدات للحكومه انه يعني يتدخلوا. شفت فيديو قبل فتره الحكومه تتكلم عن او تحدث
باسم الحكومه بيتكلم عن انه رفع الاسعار بشكل غير مبرر هذا بيستدعي عقوبات من الكلام هذا. ما ادري اذا صارت في خطوات فعليه في هذا الشيء، ماني عارفه، لكن فعلا احنا بنتمنى انه يكون في خطوات فعليه، لانه ارتفاع الاسعار الاشياء بشكل غير مبرر. طبعا في العالم كله بترتفع الاسعار، لكن هنا عندنا في مقديشو بيرفعوا الاسعار. بعض التجار اللي ما بيخافوا بيرفعوا الاسعار بشكل غير مبرر. هذا الشيء بيأذي المجتمع عموما، بيأذي كل الناس. فأتمنى أنه يكون في خطوة من الحكومة من ناحية هذا الشيء. لكن من خلال تجربة سابقة بعد الحرب على أوكرانيا ارتفع سعر الزيت بشكل كبير. طبعا أنا كان عندي محل يعني شو اسمه فاست فود او محل بطاطس. فزمان في 2022 طبعا بعد الحرب هذه اللي على اوكرانيا ارتفع سعر الزيت لاسعار خرافيه. اتذكر فترتها طبعا احنا بنقلي بالزيت، فكان الزيت كنا بنشتري ال10 لتر تقريبا ب 13 14 دولار، وصل ال10 لتر ل 25 دولار. فكان زياده جدا كبيره. كمان نفس الشيء الغاز في هذيك الفتره برضه. انا عارفه قولوا لي في الكومنت ايش الاشياء اللي فعلا حسيتوا بعد الحرب ارتفعت سعرها. طبعا هذه اهم الاشياء اللي انا عارفه انه يعني اسعارها ارتفعت. اتمنى ان شاء الله الفيديو تستفيدوا منه، لانه فعلا ارتفاع الاسعار هذا بيكون متذبذب، مو فقط حرب، انه احيانا بيكون من غير حرب بيكون في ارتفاع احيانا في الاسعار. فاي شخص عايش في مقديشو يكون عارف. ويعني احنا اتوقع في فتره قرب رمضان لازم الواحد يكون مجهز نفسه، حيكون في ارتفاع اسعار. فحيكون في ارتفاع اسعار مواد غذائيه، غاز، يعني زيت المواد الغذائيه. المهم يعني انه تكونوا عارفين حاسبين حسابكم بعد كذا انه فتره شهور رجب شعبان بيكون في ارتفاع اسعار ممكن يستمر لرمضان وبعد رمضان. طبعا احنا كنا حاسبين انه حيكون فقط رمضان، بعد العيد ترجع الاسعار ما سابق عهدها، لكن اتضح بعد الحرب هذه الاسعار ارتفعت بزياده. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناه. اي شيء تحبوا اتكلم عنه في الفيديوهات اكتبوا لي هو في الكومنت. الفترة الأخيرة أنا انقطعت عن القناة، لكن إن شاء الله بتكلم عنه في فيديو ثاني. لا تنسوا اللايك والاشتراك ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم تفيد. لا تنسوا. مع